السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ففيديو ديال اليوم غادي كما كتشوفوا واحد ال commande اللي وصلتني دابا مع سبيداف. ف يعني خديت واحد ال WiFi extender. فهاد الوظيفة ديال هاد ال WiFi extender هو كيشد داك الويفي وكيعاود يزلعو. مثلا عندك الويفي ولكن ما كيوصلكش للسطح ولا ما كيوصلكش لشي بيت ولا يعني المهم ما كيوصلش مزيان، ولا عندكم شي جاركم مثلا عنده الويفي وما كيوصلكش مزيان وبغى يعطيك. المهم ضروري بطبيعة الحال تكون عارف ال mot de passe، سواء الويفي ديالك ولا الويفي ديال الجيران ولا شي واحد عطاك الويفي وما كيوصلكش مزيان. فهاد ال WiFi extender الدور ديالو هو كيشد وكيوزع، يعني كيقوي الاشارة مزيان. كما كتشوفوا كنصحكم دائما ملي تبغوا تاخذوا شي commande كما كتشوفوا كنصور، يعني قبل ما تفتحها صورها، حاول تصور دوك المعلومات ديالها، وحاول انك تفتح سميتو ال commande ديالك وتصور داكشي مزيان، باش الا كان عندك شي مشكل ولا يعني الا كان عندك شي عيب ولا شي حاجة مهرسه ولا ما خدامش ولا مثلا وصلتك شي حاجة اخرى في بلاصة داكشي اللي كومونديتي. فراه كاينين بزاف ديال المرات اللي كيوقعوا بحال هاد المشاكل، يعني تيكون عندك واحد الاثبات باش ملي كتواصل مع داك التاجر فكتقدر تيكون عندك واحد الاثبات كتصيفطو ليه ومن بعد راه كيرد لك فلوس. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديال هاد ال WiFi extender ديالنا. غادي نحاول نفتحو ونوريكم المزايا ديالو. بطبيعة الحال اي واحد بغى يستفسر عليه ولا بغى يسولني شي سؤال تقدروا تكتبوا لي في التعليقات، ولا كذلك غادي نخلي لكم الرابط ديال المجموعة ديالنا سواء اما الواتساب ولا كذلك الفيسبوك، فتقدروا تسولوا تما اي سؤال اللي عنده شي اشكالية ولا اللي بغى يشري شي حاجة يقدر يسول. كذلك كنبارطاجيو جميع المنتوجات اللي كيجيو مع سبيداف، يعني ما كتخلص لا ديوانه لا والو. كما كتشوفوا هذا راه جاني مع سبيداف، يعني ملي كيوصل راه كيتواصلوا معاك وكيوصلوا ليك بلا ديوانه بلا والو، كتخلص غير داك المبلغ كما العادة. كما كتشوفوا لي زوين في هذا ال WiFi extender هو انه كيخدم ال cinq وكيخدم العادي. كما كتشوفوا هذا ال WPS ممكن كتشعلو من هنا صافي راه كتبرونشي، راه الطريقة ديال سميتو كيعطيوك هذاك الكوتيب الزرق اللي شفتو دابا، فغير ملي كتبرونشيه راه كتقدر انك تكونيكطا بكل سهولة. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار تقدروا تكتبوا لنا في التعليقات. اللي بغى يستفسر على هذا غادي نحاول نتيستيه مزيان وغادي نقول لكم الراي ديالي في التعليقات. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم ونشوفكم في فيديو جديد.